السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على حبيب مصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. من هذا لقائنا مع عصافير الروز. خبط عليهم خبطة. طبعا بسم الله ما شاء الله، زي ما حضراتكم شايفين بيض. ولكن الحمد لله الحمد لله، يعني انا مش فرحان بالبيض ده. ليه؟ لانه هو بيض رايق. وليه بيض رايق؟ لانه هما انتيتين. ما هو تربية الرز، علشان خاطر تربي الرز لازم تقدر تميز بين الذكر والنتاية. وانا عارف ان الاتنين دول نتايتين وكل حاجة، لكن يعني عشان خاطر انزل السوق وابدل نتاية واجيب ذكر، تبقى عملية صعبة شوية يعني. ممكن اللي يبيع لك الحاجة يقول لك ده ذكر، وهو نفسه يبقى بيفتكر ان ذكر، وتروح البيت وتحطه مع اللي عندك وتطلع نتاية زيها، يبقى ما عملتش حاجة. فتربية الرز التربية جميلة جدا وكل حاجة، هما بيدوا حلو قوي قوي. يعني إنتاجهم بيبقى جميل، وبيبيضوا كل مرة من 4 ل5 بيضات في العش الواحد. وبيطلعوا زغاليلهم وبيحبوا زغاليلهم جدا، وبيراعوا العيال كويس قوي وطول النهار بيبقوا قاعدين في العش. ويعني من العصافير الروعة الروز، وسعرهم حلو جدا في السوق. ولكن هو العيب الوحيد بس اللي فيهم انك ما تقدرش تميز الذكر عن النتاية، وانك اهم حاجة تميز ذكر وانتاية مع بعض. بيرقدوا على البيض قد ايه؟ 24 يوم. وبياكلوا بيلقم وفوارس عادي خالص، ولب كمان. وبتنوع لهم في الاكل زي الكوكتيل بالظبط. ممكن تديهم رز، ممكن تديهم قمح منقوع، ذره منقوعه. كل حاجه بتديها للكوكتيل بياكلها برضو الرز. وكمان الفلفل الحراق، بيحب الفلفل الحراق جدا، بيحب الجزر، البيض المسلوق. وكل ما تدي العصفور كل ما يديك. وهم صراحه بيدوني وكل حاجه زي ما حضراتكم شايفين كده. ولكن بيض رايق. فان شاء الله باذن الله، لو في حد بقى من المتابعين عنده ذكر كويس وحابب ان هو يبدل معايا، يا ريت. او ان شاء الله هنزل السوق باذن الله، واحاول ان انا ابدل نتاية بالذكر. اشكركم. لله الامر من قبل ومن بعد. اتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس. كان معكم اخوكم احمد عاطف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.